السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة درس جديد، كيفية إنشاء رسم بشكل بسيط من طريق أداة رسم الدائرة لبس تولز، أو عن طريق رسم المستطيل الإلكترونية. نبدأ إن شاء الله ابتداء من قائمة فايل، نختار الأمر نيو جديد، نسمي اسم الملف رسم بشكل بسيط. اوكي، الابعاد طبعا كما هي كما متعارف عليها، ابعاد الصورة HD، ثم اوكي، ثم نأخذ أداة تغيير اللون وتدرج اللون gradient، ثم بضغط الزر الماوس الأيسر تحرك بالسهم في هذا الاتجاه، نغير خلفية البيضاء تصبح باللون الذي ترونه أمامكم، ثم نضغط على أداة rectangle tools، ثم نبدأ برسم الشكل تحديدا، ثم نغير الخلفية ليصبح باللون الأزرق كما ترون، وذلك ننقل رسمنا هذا المستطيل. ثم نرجع مرة أخرى لإضافة طبقة جديدة، ثم نأخذ الأداة الخاصة برسم الشكل الدائري أو البيضاوي إليبس، ثم نضغط زر الماوس الأيسر مع ضغط مفتاح شيفت حتى نحافظ على الشكل الدائري كما ترون. ثم نغير اللون يصبح أيضا اللون الأزرق، ثم نضغط انتر من لوحة المفاتيح، بذلك نكون قد رسمنا الشكل الدائري مع الشكل البسيط المستطيل.